السلام عليكم. في هذه la vidéo غادي نهضروا على les composants hydrauliques qui nous permet de contrôler la pression. يعني هذوك les appareils اللي كيخليونا نكونتروليو la pression au niveau ديال le circuit hydraulique. كاين بزاف ديال les appareils. غادي نشوفوا les principaux appareils كيما c'est la même chose بحال هذوك les appareils اللي شفنا في la pneumatique. هما اللي كيكونوا حتى في لو سيركوي هيدروليك سي براتيكمون لا ميم شوز. داكور. دونك لي برينسيپو اباراي كاين لي زاباراي دو ليميتاسيون دو لا بريسيون كي ليميت لا بريسيون. كاين لي زاباراي دو ريدكسيون دو لا بريسيون. ليميتاسيون دو لا بريسيون ماشي هي ريدكسيون دو لا بريسيون. دونك شنو هي ليميتي لا بريسيون؟ باغ اكزومبل عندي اون بومب بغيتها تخدم تعطيني ماكسيموم اون بريسيون دو 250 بار، كندير ليها ان ليميتور دو بريسيون باش ديما تبقى تعطيني هذيك 250 بار. الا ديباسات 150 بار كيخدم هذا لو ليميتور دو بريسيون باش يحل ليها لو سيركوي بين ما ترجع الزيت للروتور وكتهبط لا بريسيون باش تبقى ديما غارونتي، تبقى ديما لا بريسيون في 250. باغ كونطخ بالنسبه لا ريدكسيون دو لا بريسيون هي لا ريدكسيون دو لا بريسيون. مثلا عندي سيركوي واحد، لو سيركوي بغيت نخدمو باغ اكزومبل à 250 بار، وعندي كيلكو زاباراي بغيت نكونتروليهم ب 10 بار بلا بريسيون دو دي بار. دونك خص هاد لي زاباراي اللي بغيتهم يخدموا بدي بار، دي بار او ليو دو 250، خصني هذيك لا بريسيون اللي عندي دو 250 نردها دي بار. دونك كيفاش غنردها دي بار؟ غنردها نغيدويها غراس ا ان انسترومون كنسميه لو ريدكتور دو بريسيون. داكور. دونك كاين عاوتاني des séquences de passage en fonction de la pression. C'est des séquences de passage en fonction de la pression. Par exemple, tu تقول عندي un circuit مثلا un alley وعندي جوج ديال لي سورتي. كتقول مثلا الا كانت لا بريسيون دي بار، الا كانت لا بريسيون مثلا 250 دوز في هذا لو سيركوي، الا كانت قل رجع لوطخ باساج. هذا هو سيكونس دو باساج. يعني سيكونس يعني عندي اون اليمونطاسيون و دو سورتي، غادي دوز هادي ولا في هادي اون فونكسيون دو لا بريسيون. شكون اللي كيجيري لا بريسيون فين غادي دوز؟ سي كنسميوه سيكونسيونور. دونك سي سيكونس دو بريسيون. دونك هذا سي ان اباري كنسميوه السيكونس. سي ان انسترومون دو سيكونس. كاين عاوتاني لا كونجونكسيون دو ديسجونكسيون دي سيركوي اكوميلاسيون. هادو اون جينيرال كيكون عندنا في لي زاكوميلاتور اللي كنخدموهم في لو مانتيان دو سيركوي، لو مانتيان دو لا بريسيون ولا ستابيليتي ديالها. عندي مثلا ان اكوميلاتور سورتو هادو كيكونوا في لي سيركوي دو فريناج هيدروليك. عندي ان سيركوي دو فريناج هيدروليك، خص هذاك لو سيركوي مثلا يبقى ديما سو بريسيون. عندي واحد لاكوميلاتور خص ملي يعمر هذاك لاكوميلاتور يقطع هذاك لو كونجونكتور ديسجونكتور، يخلي الزيت ترجع لان اوتر باساج. اون فوا عاوتاني نخدم لا بيدال دو فران، هذيك الريكوميلاتور غادي يخوى، خص عاوتاني يعمر. شكون اللي غادي يصيفط ليه الزيت؟ غادي يصيفط ليه الزيت هذا لو كونجونكتور ديسجونكتور. دونك كيعمر لاكوميلاتور، ملي كيخوى خصو يعمرو لا ميم شوز. دونك هذا كيدير كيخوي لاكوميلاتور وكيعمر لاكوميلاتور غراس هاد لاباراي اللي كنسميوه كونجونكتور ديسجونكتور. دونك هنا عاوتاني فريناج دو شارج موتريس. دونك كاين بليزيور اباراي غادي نشوفوهم اون ديتاي. داكور. دونك هنا نبداو بالليميتور دو بريسيون. دونك سي تاع ليميتور دو بريسيون. شنو هو ليميتور دو بريسيون؟ شفناه ديك الساعه عندنا هنايا، هذا هو لو سامبول ديالو. داكور. لو سامبول دو شيماتيزاسيون ديالو. دونك شنو كيدير لو ليميتور دو بريسيون؟ تتقول ليه عندي ان بي، يعني بي لاليمونطاسيون ديال لا بريسيون. او ديبار لا بريسيون ما كدوزش، elle ne passe pas la pression. دونك وقتاش غادي تباسي لا بريسيون؟ ملي طلع، يعني ملي غادي تطلع لا بريسيون، تفوت لا بريسيون ديال الروسور اللي مبلوكي، عاد ديك الساعات لا بريسيون غادي ترجع للتي، غترجع للروتور وغادي يخوى السيركوي. دونك كاين ديما عندي واحد لو سيركوي فيه اون بريسيون مثلا دو 250 بار،
اللي هضرنا عليه قبل، دونك 250 بار. هاد الرسور اللي مريقلي هنايا اللي كيفيرمي ليا، هاد لو رسور اللي عندكم هنايا في لا فوتو، وهذا سي ان رسور دوبوزيسيون ا ليفي دو بريسيون. هاد لو رسور هذا كتلقاه مطاري على لا بريسيون ديال 250. دونك خص واحد لا بريسيون دو 250 باش تدفع تفوت 250 باش تدفع هذا الرسور يتجمع يخلي الزيت دوز بين دوز الروتور، يعني ترجع للريزيرفوار باش تهبط لا بريسيون. دونك خص حتى توصل لا بريسيون 250 عادي تحل هذا. دونك الا فات 250 غيتحل وغتخوى، ملي غتخوى الزيت غتهبط لا بريسيون. دونك هاد الليميتور il nous garantit باش انه تبقى ديما لا بريسيون ما تفوتش ديما 250 بار. هذا هو لو رول دو ليميتور دو بريسيون. علاش لا فونكسيون ديالو كنديروه اون جينيرال بور لا سيكوريتي ديال لي بومب. عندي مثلا اون بومب هيدروليك كنبغي نخدم فيها ب 250 مورا جيني اون جينيرال ديما في السيركو هيدروليك ملي كتكون عندي لا بومب موراها كيكون ليميتور دو بريسيون ضروري. اون جينيرال في شاك سيركوي غتلقاو مورا لا بومب limiteur de pression. Pourquoi le limiteur de pression? Pour garantir la pompe تخدم في une zone de sécurité, pour ne pas la mettre sous une pression excessive كتر من داكشي اللي تقد عليه, il va causer sa détérioration immédiate. D'accord? ندوزو les autres instruments, donc pour ne pas trop tarder. Voilà. هنا les limiteurs de pression, les limiteurs de pression اللي خصكم تفهموا. كاين دي ليميتور دو بريسيون بيلوتي وكاين لي ليميتور دو بريسيون ا كوموند بروبورسيونيل. هادو ما ندخلوش في لا كوموند ديالهم. لا كوموند ديالهم سي كاين كوموند الكتريك, كاين كوموند بروبورسيونيل, كاين بزاف ديال كيفاش كيتكوموندا هاد لي زاباراي. اون فا لي فوا في سميتو في الديتاي في الاناليز ديال لي سيركوي من بعد. نشوفوا هاد ليكزامبل دو مونتاج كيفاش كيتمونطا limiteur de pression. Très bien. Donc هنا limitation du couple moteur. هنا مثلا عندي شنو عندي هنا؟ عندي ان موتور. داكور, عندي ان موتور هيدروليك. هاد لو موتور كتجيه اون بريسيون هنايا وكيرجعها لهنايا تي. دونك هاد لو موتور الا صيفط ليه واحد لا بريسيون كبيره, واحد لا بريسيون وقتاش هاد لا بريسيون غادي تدوز ما غادوزش على الموتور, وقتاش غتنقص غدوز على الموتور. ملي يكون عندي لا بريسيون هنايا كبر من لا بريسيون دو الروتور, واحد شويه ديال الزيت غادي دوز ديريكت على من هاد الفالف, غادي دوز ديريكت من هاد الفالف دوز للتي للروتور, ما غادوش باساج ديريكت على لو موتور. ديكو لو موتور ما كنعطيش, لو موتور هيدروليك ما كنعطيش اون بريسيون كبيره عليه اللي ما يقدرش عليها. دونك كنعطيه اون بريسيون دون لا نورم اللي هو il est conçu pour l'assumer ou là pour faire fonctionner هذاك l'équipement. D'accord. نشوفوا هاد لو شيما لو دوزيام شيما لو دوزيام اكزامبل دو مونتاج. الا لاحظت عندي هنايا عندي ان فيران عندي واحد لا بريسيون هي بي دونطري. هاد لا بريسيون il a pour objectif de faire sortir la tige من الفيران. ملي وملي كتخرج لا تيج كاين واحد هذاك لو كوتي تيج ديال الفي غيخوي الزيت يتباسي باغ تي. داكور. هنا عندي الا لاحظتوا عندي واحد لوغيفيس هنايا بحال قلتي عندي كتسميوه حنا نو. عندي ان نو بحال كما كتشوفوا في السيركوي الكتريك عندي واحد لو نو هنايا. دونك كاين فيه باساج كيدوز على واحد ليميتور دو بريسيون ويدوز للتي هي اللي هو الريزيرفوار. داكور. وقتاش غادي دوز الزيت غتنقص شويه الزيت غادوز من بي للريزيرفوار اللي عندي هنا تي. ما غاديش دوز الا فات لا بريسيون ديال الروسور. دونك ها الفيران غنبقى نعطيه غير واحد لا بريسيون اكزاكت قل او تساوي هذيك اللي كاينه في الليميتور. داكور. هذا هو لوبجيكتيف باش ما نعطيش اون بريسيون كبيره للفيران. الا عطيت اون بريسيون كبيره للفيران اوتوماتيكمون غادوز شويه ديال الزيت للروتور وغتبقى لا بريسيون غاردي, غتبقى لا بريسيون في لو ميم نيفو فولو بور لو فيران. دونك بور لي ريدكتور دو بريسيون شنو هي لا فونكسيون برينسيبال ديالهم كما قلنا قبيلات؟ سي دو ريدوير لا بريسيون. باغ اكزومبل عندي اون بريسيون, شوفوا معايا هاد لو شيما هذا. داكور. دونك غادي نهضروا على غير هاد لو شيما من بعد لو كور هو عندكم. دونك غادي تشوفوا معايا غير هاد
le symbole هذا اللي عندنا هنايا. Par exemple, عندي une alimentation de pression, une pompe. Donc une pompe تعطيني une pression par exemple نقولوا de 250 pour garder les mêmes chiffres. عندي مثلا 250 bar. من هاد لا بريسيون بغيت ندوز لو ريسيبتور ولا لاباراي ريسيبتور مثلا اكسيونور سميوه هنا دونك سي ان اكسيونور سوا فيغان سوا موتور هيدروليك دونك كيلكو سوا لو ريسيبتور اللي عندي بغيت مثلا هاد لو ريسيبتور يخدم افيك اون بريسيون موان دو 250 خصني بين لاليمونطاسيون بين لا بريسيون اللي جاتني من لا بومب لو ريسيبتور غنحط ندير هاد لو ريدكتور. شوفوا معايا هاد لو سيستيم دو ريدكسيون كيفاش كيخدم. عندنا بين بي و عندنا بحال قلتي واحد دو ليني باراليل. اون ليني فيها كلابي اونتي روتور دو لو سونس سا باس من بي ل سا باس با ومن ل بي سا باس افيك بيان سور اون كونديسيون اللي عندنا هنايا هي لا بريسيون دو غوسور ديال الكلابي داكور ديال المانتين. دونك هنايا عاوتاني هنايا عندي هنايا واحد لو سامبول اللي هو لو سامبول ديال لو ريدكتور. تري بيان. كيفاش كيخدم هاد لو ريدكتور؟ الا لاحظنا كاين عندنا هنا واحد دي تري بحال اللي راكم عارفين هذوك لي سامبول راه شفتوهم. عندي هنا واحد البيلوطاج ديالو افيك ان روسور هنايا وهاد لو روسور سي فو لو فوايي تري بيان سي ان روسور ريغلابل. دونك هنايا لا بريسيون دو ريدكسيون نقدر ريغليها يعني هذاك لا بريسيون ديال الروسور ريغليها على ما بغيت دونك سي ريغلابل. وكاين وهاد لاباراي هادي الي اون كونتاكت مع لو ريزيرفوار اللي هي تي مع لو ريزيرفوار اللي هو لو روتور. تري بيان. دونك ملي كتجيني لا بريسيون من بي عندي كلابي اونتي ريتور دونك سا باس با في هاد لو سونس دونك اوتوماتيكمون غادي دوز على لو ريدكتور. كيفاش؟ دونك غادي دوز على لو ريدكتور لا بريسيون. عندي واحد لاليمونطاسيون هنايا ديريكتومون من بي لهاد لاباراي. الا كانت لا بريسيون اللي صيفط من بي كبر من لا بريسيون ديال الروسور اللي عندي في الريدكتور اوتوماتيكمون الزيت غادي دوز ما غادوزش غادي دوز فين غادي دوز؟ غادي دوز للريزيرفوار غادوز لتي باسكو لويل il choisit le chemin le plus court le plus court le plus facile. داكور. دونك الا ريغليت مثلا دونك الا بغيت لا بريسيون في تكون مثلا عندي في البي 250 بغيت توصل ليا لاكسيونور ديالي مثلا 50 خاص هذا الروسور ديالي نريغلو على 50. ملي كنريغلي لو ريدكتور على 50 بار ملي كتجي لا بريسيون بي جات فيها 250 اوتوماتيكمون غادي تبيلوطي هاد الروسور دونك غادي دوز الزيت للروتور غتبدا دوز حتى تكون اقل من 50. ملي تكون اقل من 50 الروسور غادي يسد والزيت غدوز دونك ديما الا فات لا بريسيون 50 غيحل الروسور غادي دوز الزيت للروتور وغتبقى ديما الكارد هذيك لاكسيونور اللي بغيت انا ديما غتوصلو كو 50 بار اللي بغيت انا. داكور. دونك هذا هو لو سيستيم دو ريدكسيون دو بريسيون. تري بيان. اون باس بيان سور كاينين دي تيب هنا بحال هاد الاخر هنا هنا كيهضروا على لو بيلوطاج كيفاش كان بيلوطي قبيلات. هنايا عندنا في لو شيما هنايا ديريكتومون لو بيلوطاج هيدروليك من سيركوي برينسيبال. الا بغيت ندير بيلوطاج الكتريك ولا بيلوطاج بروغريسيف مانيويل هادو سي البيلوطاج على حساب تو تيب دو بيلوطاج نقدر نبيلوطي نقدر نديرو مانيويل